أبو سليمان خالد بن الوليد بن المغيرة المخزومي القرشي من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد لقبه الرسول صلى الله عليه وسلم بسيف الله المسلول، واشتهر بعبقرية تخطيطه العسكري وبراعته في قيادة الجيوش في حروب الردة وفتح العراق والشام في عهد خليفتي الرسول صلى الله عليه وسلم أبي بكر وعمر في غضون بضع سنوات. يعد أحد قادة الجيوش القلائل في التاريخ الذين لم يهزموا في معركة طوال حياتهم، وهو لم يهزم في أكثر من 100 معركة أمام قوات متفوقة عدديا: الإمبراطورية الرومانية والإمبراطورية الساسانية وحلفائهم، بالإضافة إلى العديد من القبائل العربية الأخرى. اشتهر خالد بانتصاراته الحاسمة في معارك اليمامة وأليس والفرات، وتكتيكاته التي استخدمها في معركتي الولجة واليرموك. لعب خالد بن الوليد دورا حيويا في انتصار قريش على قوات المسلمين في غزوة أحد قبل إسلامه، كما شارك ضمن صفوف الأحزاب في غزوة الخندق. ومع ذلك اعتنق خالد الإسلام بعد صلح الحديبية، وشارك في حملات مختلفة في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، أهمها غزوة مؤتة وفتح مكة. وهو في أوج انتصاراته العسكرية عزله الخليفة عمر بن الخطاب من قيادة الجيوش لأنه خاف أن يفتتن الناس به، فصار خالد بن الوليد في جيش الصحابي أبو عبيدة بن الجراح أحد مقدميه، ثم انتقل إلى حمص حيث عاش لأقل من 4 سنوات حتى وفاته ودفنه بها. هو خالد بن الوليد بن المغيرة بن عبد الله بن عمرو بن مخزوم بن يقظة بن مرة بن كعب، المكنى بأبي سليمان، وقيل أبو الوليد، يلتقي في النسب مع الرسول صلى الله عليه وسلم في مرة بن كعب الجد السادس للرسول صلى الله عليه وسلم. أبوه الوليد بن المغيرة سيد بني مخزوم وأحد بطون قريش، رفيع النسب والمكانة، حتى أنه كان يرفض أن توقد نار غير ناره لإطعام الناس، خاصة في مواسم الحج وسوق عكاظ، وأحد أغنى أغنياء مكة في عصره، حتى أنه سمي بالوحيد وبريحانة قريش، لأن قريش كانت تكسو الكعبة عاما ويكسوها الوليد وحده عاما. أمه لبابة الصغرى بنت الحارث الهلالية من بني هلال بن عامر بن صعصعة من هوازن، وهي تلتقي في النسب مع الرسول صلى الله عليه وسلم في مضر بن نزار الجد السابع عشر للرسول صلى الله عليه وسلم. وفقا لعادة أشراف قريش أرسل خالد إلى الصحراء يربى على يدي مرضعة ويشب صحيحا في جو الصحراء، وقد عاد لوالديه وهو في سن 5 أو 6. مرض خالد خلال طفولته مرضا خفيفا بالجدري، لكنه ترك بعض الندبات على خده الأيسر. وتعلم خالد الفروسية كغيره من أبناء الأشراف، ولكنه أبدى نبوغا ومهارة في الفروسية منذ وقت مبكر، وتميز على جميع أقرانه. كان خالد صاحب قوة مفرطة، كما عرف بالشجاعة والجلد والإقدام والمهارة وخفة الحركة في الكر والفر. واستطاع خالد بن الوليد أن يثبت وجوده في ميادين القتال، وأظهر من فنون الفروسية والبراعة في القتال ما جعله من أفضل فرسان عصره.